انتم اخواتاتي بنياتي. انا اليوم غندير التقليه ولا الكرشه ولا كل واش كيسميها ولا الدواره، كل واحد اش كيسميها. اليوم غنطيبها وغتابعوني ان شاء الله. دابا غنديرها شويه هنايا تسلق باش تحيد من هذيك الزفوره، وندير شويه الملحه ان شاء الله، وغندير هاد جوج طريفات ديال الحامض. دير مليحه، ها هي ندير لها شويه باش تسلق مزيان وتحيد لنا ديك الزفوره والملحه. غير تغلى شويه وغنحيدها ان شاء الله. ندير غير شويه د الماء. هانتوما وليداتي، انا درتها هنايا شعلت عليها العافيه، غير تغلى واحد شويه وصافي ونحيدها. هانتوما خواتاتي، انا سلقتها، غنزيد شويه د الماء بارد حيت الماء طايب، ما نقدرش دابا نخويها. بسم الله، غنخليها حتى تسقطر ان شاء الله وغنشرملها. ملي غنشرملها عاد تابعوني. هانتوما خواتاتي، هي تسقطرات، هي كتبقى غير هادي، ما كتخسر لا والو، كتبقى زوينه، كتبقى في اللون ديالها. بسم الله، غنديروا شويه الملح، نبداو بالملح. بسم الله توكلنا على الله. غندير هاد حبه ديال المطيشه ولا جويجات صغار، ندير حبيبه ديال البصله حتى هي مشلضه، ندير القزبر والمعدنوس وهاد الفلفله حاره حتى من بعد اللي بغى الحار، حتى تقرر طيب عاد عرميها ان شاء الله. غندير الثومه، حط 3 دروس ولا 4 كبار، هي كتجي زوينه بالثومه. غندير شويه ديال مطيشه الحك حتى هي، شويه د السودانيه الحاره، ندير شويه د الكمون، غنقومها مره وغنشحروها. هاد المعلقه كبيره ديال الكمون، نزيد شي شويه تحميره ديك الحلوه حتى هي باش تعطي اللون ذهبي زوين. ندير شويه د البزار، غير شويه باش تيجي بنين. حتى البزار كيفنن، نص عاشق ولا رويس، كيسخن جبير. ندير شويه د الزعفران ديال العرق، ندير هاد الضامه ديال الزعفران حتى هي، معلقه ديال القزبر، ندير هاد الطماطه هي كتجي بنينه. ندير شويه الزيت البلديه، انا دايره الزيت ديال الطياب، دايره غير شويه واحد ربع كاس، غنزيد شويه الزيت البلديه باش تجي زوينه، هي نص كاس فايت شي شويه. صافي هادشي اللي كاين دابا، غنردوها تشحر ان شاء الله. بسم الله، ها دابا غنردوها تشحر ان شاء الله. زوينه وساهله، ما تعذبكم ما تمحنكم اوليداتي، ها بحال هكا تشحر واحد شويه ونمرقها ان شاء الله ونخليها طيب. هانتوما وليداتي نياتي، شحرات مزيان. دابا غنمرقوها واحد لتر ونص ديال الماء ولا لتر على حسب، قليه شحال عندكم. وهذا الزيتون غنغليه في الماء حيت مالح شويه، حنا ما كنبغيوش الملح بزاف، نغليوه في الماء ونخليوه بلاتي حتى نقرب نحطها عاد نديرو ان شاء الله. هانتوما وليداتي، انا صاوبتها وزوينه كتجي غزاله، درت ليها الزيتون وفلفله حاره، واللي بغى الحار داكشي كيجي واعر. تهلاو ليا فراسكم وقبلوا على خالتك حفيظه.